خوتي العزاز، السلام عليكم. مرحبا بكم من جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. مرحبا بكم كاملين ومرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بعائله ابو ريان. اذا خوتي حتى نتوما اول مره غتشاهدونا، ضغطوا الان على زر الاشتراك وفعلوا زر الجرس باش توصلوا جديد الاعلانات. اذا خواتاتي غادي نبارطاجي معكم بعض الاعلانات من موقع ماروك انونس بارقام الهواتف اللي يمكن لكم تتصلوا بهم مباشره. وايضا في اخر الفيديو غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله موقع بالنسبه للناس اللي بغاو يخدموا في يعني دي ستاج، بغاو يخدموا دي ستاج في هاد الفتره ديال الصيف، او لا اللي بغاو ياخذوا يعني تجربه في واحد الميدان. دونك غنوريكم المواقع اللي هو رائع جدا وسهل في الاستخدام، نوريكم كيفاش تسجلوا فيه ونتمنى لكم التوفيق. اذا خوتي نمشيو للاعلانات بارقام الهواتف. اذا هنا عندنا اعلان الاخوان ديال محل متخصص في صنع الحرشة والمسمن، كيقلبوا او كيقلب على اختصاصي، سيدة ولا سيد اللي اختصاصي في مجال ديال يعني صنع المسمن والحرشة في مدينة أكادير. إذا مدينة أكادير، دونك الكافي يعني كافي توديرت أو لا تودير اللي مهتمة وبغات تخدم مع هاد الكافي تواصل معاهم في الرقم اللي غيظهر لكم الآن: 06 03 38 57 89. أعيد: 06 03 38 57 89. إذا الإعلان الثاني: مدينة الدار البيضاء. شركة كتقلب على شيفور أو سائق باش يتكلف يعني شيفور ديال البريزيدون ولا ديال الرئيس ديال الشركة باش يديه ويجيبو فين ما بغا يمشي. دونك بالنسبة للبروفيل أو خص اللي خص يكون في السائق: اكسيلونت كاباسيتي دو كوندوير، يعني تكون عندك سياقة مزيانة، طاقة مزيانة في السياقة. بونكتواليتي فيابيليتي، تكون معقول. اكسيلونت كونيسونس دي روت ا كازابلانكا اي الونتور، يعني تكون عندك معرفة جيدة بالطرق ديال الدار البيضاء وخارج الدار البيضاء. كونيسونس دي فرونسي، تكون تعرف اللغة الفرنسية. بالنسبة للشركة الاسم ديالها اف اف بي هولدينغ. رقم الهاتف اللي هو 06 61 95 01 72. 06 61 95 01 72. كنتمنى الرقم يكون صحيح لان بان لي الصفر ما كاينش. نتمنى لكم التوفيق الاخوان. دونك غنمشيو لمدينه بوسكوره. شركه كتقلب على ليفرور. بونسوار، بوزوان دان ليفرور او ليفريزون دي كوموند، ليفري لي كوموند ديال ريستورون، ماشي شركه، ديال ريستورون كاينه في ديار الكرم 3 حدا فلورا. اللي كيعرف فلورا دار الكرم 3 في بوسكوره. دونك هاد الريستورون كتقلب على ليفرور يليفري ليهم الوجبات. الاسم ديال الريستورون بابا غالو. اذا خص يكون عندك نيفو بكالوريا. اللي مهتم يتواصل بشكيب كما كتشوفوا على الاسم ديال السيد. رقم الهاتف اللي هو 06 61 25 86 38. أعيد: 06 61 25 86 38. غادي نمشيو للإعلان الموالي: كازابلانكا الدار البيضاء. مطلوب بائعة وكونسيير، بائعة وكونسيير. سوسيتي او شركه كتبيع يعني مختصه في الحوايج ديال الاطفال الصغار لي بيبي، ديال من يعني من الملابس راقيه، ملابس يعني واحد يعني كيبيعوهم بثمن على ما اظن مرتفع. كيقلبوا على كونسيير دي فونت، يعني السيده اللي تستقبل الكليان وتقدم يعني الملابس ولا المنتوجات اللي كيتباعوا في المحل. دونك تكون عندك معرفه في المجال ديال البيع. اتونسيون بوسيبيليتي، دونك الوقت غادي يكون فونت ا بلان طون، يعني الوقت غادي يكون توقيت مستمر اليوم كامل. اتونسيون بوسيبيليتي ديفولوسيون افيك ريسبونسابيلتي دو جيرونت لور دوفرتور دو بروشان بوتيك. دونك تقدري اختي يعني تولي جيرونت، يعني مكلفه بالمحل. فونكسيون اكاي دي كونساي كليونتيل، يعني تعطي النصائح للكليون وتستقبليهم. لي كومبيتونس سوسيابل، دونك هادشي كامل المهم تكوني عارفه سوريونت كتحكي وتكوني عارفه تهضري مع الكليان وتستقبلي الكليان. المهم هادشي كامل. بالنسبه للكونطرا غادي تكون كونطرا دائمه سي دي.
بالنسبه للصالير حتى يعني كما كتشوفوا غادي ديسكوتي سولون اكسبيريونس اي كومبيتونس، يعني غادي تفاهموا معاك الصالير على حساب الاكسبيريونس ديالك والمعرفه ديالك في المجال ديال العمل. يعني خص تكون عندك اللغه الفرنسيه. اذا بالنسبه لرقم الهاتف يمكن لكم تتصلوا به اللي هو 0661 45 36 90. أعيد 0661 45 36 90. إذا غادي نمشيو للإعلان الموالي. مدينة الدار البيضاء، شركة ولا نو شيرشون ان ماغازيني ليفرور. شركة كتقلب على ماغازيني وليفرور باك بليس دو. كونطرا غادي تكون دائما سي دي اي. الشركة الاسم ديالها كازا انرجي. دونك اللي مهتم وبغى يتواصل مع الشركة يخدم ليفرور وماغازيني يقدر يتواصل معاهم في الرقم التالي اللي هو 0661 19 54. الرقم ما كاملش للاسف، الرقم ما كاملش. 0661 19 54 4. دونك الرقم ما كاملش الاخوان. كنعتذر على هذا الاعلان. غادي يعني الرقم ما نقدروش اننا غادي نحاول نقلب. كاين الاسم ديال الشركه. غنحاول نقلب على الشركه في ان شاء الله في جوجل ونحاول نشوف لادريس ايميل ولا رقم الهاتف الصحيح. اذا غادي نمشيو اعلان الموالي. السلام عليكم ورحمه الله. تتشرف مؤسسه الصادره صحيفه الرؤيا بريس، رؤيا بريس، صحيفه الكترونيه حاصله على شهاده الوكيل جلاله الملك. المهم هذه التعريف ديال الصحافه ديال الصحيفه. دونك هاد الصحيفه الاخوان كتقلب على مراسل صحفي اللي يخدم معهم. المهم مراسل صحفي، المهم راه باين شنو النوع ديال العمل. الصالير يعني ما كاينش صالير. نيفو خص يكون نيفو بكالوريا زائد 2. بالنسبه اللي مهتم بغى يتواصل مع هاد الصحيفه 05 23 38 26 51. أعيد 05 23 38 26 51. الإعلان الموالي محمدية، مدينة محمدية. nous recrutons pour notre magasin de beauté، magasin ديال التجميل ديال البيع المنتوجات التجميلية ديال النساء كاينة في محمدية. كتقلب على ريسبونسابل يعني اللي تكلف بالمغازا. اذا هادو المهم هادشي يعني التعريف ديال اللي خص يكون تكون عندك معرفه في المجال وتكوني معقوله وتكوني يعني عندك واحد الحس ديال من ناحيه ديال هادشي ديال المنتوجات ديال التجميل. يعني كتكوني تبغي هاد الدومين هذا. ولا كنتي مهتمه اختي يمكن لك تواصلي مع المغازا. الكونطرا غادي تكون دائما كونطرا سي دي اي. اذا اللي مهتمه اتصل بسليماني في الرقم 0661 15 66 23. اعيد 06 61 15 66 23. اذا هذه من جهه. غادي نمشيو للموقع اللي هضرت لكم عليه بالنسبه للناس ديال ستاجير. اذا الموقع سميتو ستاجير. يمكن لكم تدخلوا ليه من الهاتف او لا من الحاسوب، ما كاينش مشكل. هذا هو الموقع. اذا غادي ندخلوا ليه كيطلع في البحث الاول. دونك هنا هادو لي زيتيديون اللي ديجا دافعين حاطين لا كونديداتور ديالهم، حاطين لي سي في ديالهم، يعني تيقلبوا على ستاج. هنا بالنسبه للاتيديون على يون، هنا لي زيكول يونيفرسيتير بارتنير اللي كيتعاملوا معاهم داخلين الموقع، عندهم شراكه مع الموقع. اذا بالنسبه الاخوان والاخوات، اول شيء خصكم تسجلوا في الموقع. هنا كاينين لي زوفر دي ستاج، هنا كاينين دوموند دو ستاج، لي زونتربريز، وهنا لانيير يعني المدارس، العناوين ديال المدارس. غادي نديرو في مثال سانسكرير. هنا واش اتيديون ولا اونتربريز، واش متمدرس او لا شركه. دونك نديرو اتيديون. دونك هاد الفورميلا كنعمرو كنختارو واش ذكر ولا انثى. كنكتبو البرينو وكنكتبو لو نون، كنكتبو لادريس ايميل،132@gmail.com. كنكتبو المود دو باس، مثلا ندير 1 2 3 4
وكنعاودو نكتبو المود دو باس عاوتاني. وهنا كنكتبو رقم الهاتف. رقم الهاتف خصو يكون صحيح. هنا كنكليكيو كنكوشيو جيلي اي جاكسبت وكنكليكيو على فاليدي. اذا كما كتشوفوا هنا انفورماسيون فوتر كونت كانديداتور ا été créé افيك سوكسي. اذا هنا كنكملوا التسجيل، كنكتبوا لا دات دي نيسونس وكنختاروا العام. نديرو في مثال 980. نديرو في مثال شهر 3 فيفريي. دونك فوالا نديرو في مثال هاد لا دات. هنا كنكتبو المدينه كازابلانكا، في مثال نديرو يعني يعني كتختار المدينه يعني فين كتسكني ولا كتسكن اخي. كنديرو سويفون. هنا فوتو دو بروفيل. هنا كنحطو واحد لا فوتو ديالنا، فوتو دو بروفيل كنحطوها وكنديرو ابيرسي الا بغينا نشوفوها. الا مبغيناش نحطو لا فوتو كنديرو انيوري اي كونتينيي. دونك هنا كنديرو لو نون ديال ليكول. نديرو في مثال نديرو غزالي. نديرو هاد الغزالي. هنا نيفو دو فورماسيون اكطويل اشنو نيفو باك ولا بلس 1 بلس 2 بلس 3. المهم كديرو النيفو ديالكم ولا نيفو باك. كاينين الناس اللي غيكونوا عارفين هذا الموقع وكاينين اللي مازال ما عارفينوش. دونك الشيء علاش بارطاجيتو باش كلشي يستافد ان شاء الله. دونك دات دوبتونيغ دو ديبلوم و اسبير يعني لا دات فاش خديتي الدبلوم، الشهر والعام. تيب دو فورماسيون اش من فورماسيون اللي درتي. في مثلا نديرو جيستيون دي زاشا. دونك كتختاروا هنايا التيب يعني اش من دبلوم خديتو. نديرو جيستيون دي زاشا كنديرو سويفون. وهنا كنلقاو ديسپونيبيليتي كنديرو دائما وي باننا غادي ديسپونيبل. تيب دو ستاج اش من ستاج اللي بغيتي دير، واش ا ديستونس عن بعد ولا متطوع ولا بغيتي يعني بروميير امبلوا اول عمل ولا ستاج دوبسيرفاسيون ولا ستاج دو فان ديتود اخر ديال نهايه الدراسه. المهم نتوما كتختاروا. نديرو في مثال بينيفولا بهذا الشكل. نديرو ديغي دو ستاج شحال بغيتي ديال دوز في ستاج، واش شهر شهرين 3 شهور 4 شهور. نديرو في مثال 3 موا. كنختارو واش من دات اللي مناسبنا. مثلا نديرو لنا في 6 2021. وهنا نديرو في مثال المهم كنعطي غير امثله. كونفونسيون نخليو كونفونسيون كنخليوها على هذا الشكل. كنديرو سويفون. هنا كنحطو السي في ديالنا. دونك كنديرو كليكيو على هذا المكان هذا وكنحطو السي في من خلال الهاتف اولا من خلال الحاسوب. دونك انا ما عنديش شي موديل عندي في البيسي حاليا. دونك غادي تحطو السي في ديالكم ومن بعد غادي ديرو سويفون وغادي تكليكيو على مون سي في غيبان لكم السي في ديالكم. اذا هذه اخواني اخواتي كانت الطريقه ديال التسجيل، فقط التسجيل. مازال ان شاء الله غنوريكم طريقه ديال لي زوفر دومبلوا، عفوا لي زوفر دو ستاج، كيفاش تقلبوا وكيفاش تحطوا لا ديموند. وغنشوفوا هادشي كامل ان شاء الله في فيديو قادم. اذا خوتي تبارك الله عليكم وكنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. ما تنساوش دعمونا باللايك وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء الاحباب باش كلشي يستافدوا، واشتركوا الان في القناه اللي مازال ما اشتركتوش. اذا خوتي امسيه سعيده ونتمنى لكم غدا جمعه مباركه وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.